سيداتي ساداتي، كبار والصغار والشيوخة والعجايز والعواتق، نعطيكم معلومات على الرحلة تاعكم. درجة الحرارة 50 تحت صفر، بصح لبرا العلو 15 كيلومتر، كيما نقولوا دزاير والحراش. La turbulence يا يما العزيزة، الله يجعل خير. واللي داخ يتقي راسه ويغمض عينيه، واللي حب يرد هم كاين الساشيات تحت الكرسي. هيا bon voyage. Visual 5 catches long. 227 3 miles, approaching bypass. بيونا بيونا. 730 approach taking is 1. هاني هاني، واش كاين؟ والله العظيم لا هبلتوني. الراشد الاخرين من هنا وانت يا منا. واحدة تهضر لي على راجل، واحدة تشكي لي على زواجها، بزاف. قولي لي يا بيونا، يزينا من الصباح ندورو في رد بلاصة هذيك، ماشي la tour Eiffel؟ هذيك la tour Eiffel، ما تشوفش مليح حدايا، هذيك la grue راهم يبنوا. واقيلا بحرتنا الراشد، جاب لي ربي رانا في طابلاط ولا في براقي. يرحم بابك، وين ربحت ال créneau ديالك؟ تبع تبع. هاني تبعت هذا، هاني. هاي تبع. هاني تبعت. هذه هي هذا. الصح. خطأ. هذه هي الصح. صادفتوني والله العظيم. ها ايوا، واش راكم يا اخي؟ ما دختوش يا اخي؟ ملاح، ما حرتوش يعني؟ ça va؟ ايوا صباح الخير. ايه صحيح، ايوا على السلامة، صباح الخير حاج. واش راك حاج؟ لاباس؟ شوف، انا قايد طيارة. شو انت قايد طيارة؟ كي طيارة؟ تاع نقص، نقص هنا.